السلام عليكم، صباح الخير. للأسف الشديد الدولة تخلت على التعليم، الدولة تخلت على الصحة. هادو جوج قطاعات اللي مهمين تخلت عليهم الدولة وبغات تبيعهم للقطاع الخصوصي وصافي. هادشي اللي كاين. راه ماشي مهم هو انك تبني مدرسة وتخليها وتسمح فيها، او تبني السبيطار وتخليه وتسمح فيه. راه ملي تبني مدرسة لا خصك تكمل على l'entretien ديالها، يعني الاصلاح ديالها، لان المدرسة تستعمل، وكل ما تستعملت كل ما انها كتخسر وكيتخسروا فيها بزاف الحوايج. شكون اللي غيصرف على هذه المدرسه؟ شكون اللي غيصلح هذه المدرسة هذه؟ شكون اللي غيصلح؟ الدولة المغربية ملي كتبني لك مدرسه كتقول لك صافي، انا بنيت لك مدرسه صافي. اي ولكن هذيك المدرسة شحال غتبقى؟ شكون اللي غيصرف عليها؟ شكون اللي غيصلح هذيك المدرسة الا تخسروا داك البولات، الا تخسروا البيبان، الا تخسروا؟ شكون اللي غادي يصرف على داك الشيء؟ جمعية الاباء؟ جمعية الاباء شحال غتصرف؟ شحال قدام ما تصرف جمعية الاباء؟ شحال قدام ما تصرف؟ تصلح الملاعب، تصلح.